بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أصدقائي الأعزاء، أهلا وسهلا بكم. أنا محمد صلاح ودي قناة المونتير. في البداية لازم أفكركم دايما إن إحنا ما ننساش إخواتنا في غزة، إخواتنا في فلسطين. ندعي لهم ربنا يرفع عنهم الغمة وينصرهم، وما تنسوهمش ما تنسوهمش دايما من صالح دعائكم. ربنا يرفع عنهم البلاء إن شاء الله. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على موضوع مهم للناس اللي بتحب تعمل مونتاج ومش لاقية مؤثرات صوتية. في مصادر كتير للحصول على المؤثرات الصوتية. هنتكلم النهاردة عن واحد مهم منها، وهو برنامج اسمه ساوندلي. ساوندلي هو برنامج بننزله عندنا على جهاز الكمبيوتر علشان من خلاله نقدر نحصل على مجموعة كبيرة جدا من المؤثرات الصوتية. خلينا نروح بسرعة كده ونبص على ساوندلي، ازاي نجيبه وازاي نستخدمه. في البداية هنفتح المتصفح بتاعنا وهنروح على الموقع اللي قدامنا دوت، اسمه getsoundly.com. حط لكم الرابط بتاعه ان شاء الله في الوصف بتاع الفيديو. لما اروح على الموقع ده في الصفحة الرئيسية هنا على طول هلاقي فيه نسخة الويندوز وفي نسخة الماك للناس اللي عندها ماك. بننزل نسخة الويندوز، بنعمل لها داونلود، ملف برنامج صغير جدا بنعمله داونلود، وبعد كده بنسطبه عندنا على الجهاز بتاعنا. بعد ما بنسطبه بنفتحه، بيفتح لنا بالطريقة دي. بنعمل get started وبعدين بنحط الايميل والباسورد، وبنحط الباسورد مرة تانية، وبنضغط نيكست وهو بيعمل لنا حساب جديد على ساوندلي. بعد كده بروح اعمل ساين ان على الحساب بتاعي، ولما اعمل ساين ان بيفتح لي البرنامج بشكل مباشر زي ما احنا شايفينه كده. وممكن بقى من هنا على طول اختار. هنا بقى في كاتيجوريز كتير جدا، او ممكن من هنا على طول يعني مثلا اكتب مثلا بيل جرس مثلا، وعلى طول زي ما احنا شايفين. او لو انا عندي مثلا حاجة زي كده، ده صوت الطيارة مثلا، صوت الحيوانات، كل الحاجات كل الحاجات اللي ممكن تتخيلوها. البرنامج فيه جزء كبير جدا منه فري مجانا، مجانا تماما. وفي جزء تاني لو احنا نزلنا على تحت كده هنلاقي في بعض الأصوات زي هنا كده، هي موجودة عندنا ولكنها بفلوس، يعني باشتراك. احنا لو حبينا نجيب الأصوات دي ممكن نعمل اشتراك على البرنامج. وفي طريقة تانية ان احنا ممكن نسجل الأصوات دي بأي طريقة تانية من على جهاز الكمبيوتر بتاعنا. طيب بالنسبة للأصوات اللي قدامنا دي، احنا ممكن نضيفها على طول جوه برنامج المونتاج، او نشتغل نحطها على الديسكتوب. طيب ازاي؟ خلينا نفتح برنامج الدافينشي ريزولف. بعد ما افتح برنامج الدافينشي ريزولف، لنفرض ان انا دلوقتي شغال على بروجكت معين جوه الدافينشي او اي برنامج مونتاج تاني، او حتى انا مش شغال على اي برنامج مونتاج، بشد بس الجزء من الصوت. يعني لنفرض مثلا انا رحت على ساوندلي واخترت مثلا صوت طيارة زي كده مثلا، وانا بس عايز الجزء ده من الصوت، بعلم عليه كده وبعدين بشده كده مباشرة وباخده كده احطه جوه برنامج المونتاج اللي انا شغال عليه. بلاقيه نزل على طول جوه برنامج المونتاج، والجزء اللي انا مختاره بس هو اللي بينزل جوه برنامج المونتاج. تمام. يبقى انا كده اقدر ان انا اخد على طول الجزء المؤثر الصوتي ده من برنامج ساوندلي واحطه جوه برنامج المونتاج مباشرة، او ممكن ان انا اخد جزء من جزء من الملف الصوتي ده واروح احطه على الديسكتوب بتاعي هنا كده. ولو رحت بصيت على الديسكتوب هلاقيه نزل عندي، الاقي الملف نزل عندي هو ده ملف بسهولة جدا خالص خالص خالص. الموضوع سهل جدا وبسيط. كل الموضوع ان انا باجي على المؤثر الصوتي اللي انا عايزه، ببحث عنه، بعد كده
باجي على الشريط اللي تحت، بختار الجزء من الصوت اللي انا عايزه وبشده جوه برنامج المونتاج، او بشده واحطه في اي فولدر عندي، وبينزل معايا على طول بشكل مباشر. البرنامج كمان فيه بعض الحاجات التانية زي الادونز، لو انا في اصوات تانية ممكن استخدمها. الادونز دي ممكن استخدمها مباشر زي من هنا كده، تمام. ممكن اخد جزء كده برضو نفس النظام واشده جوه برنامج المونتاج، او لو انا معايا النسخه اللي بفلوس من ساوندلي ممكن اعمل له اد وينزل لي في المكتبه بتاعتي الادون. وطبعا في ادونز كتير جدا ممكن اضيفها في البرنامج. وكمان انا ممكن لو انا عندي مكتبه صوت عندي على الكمبيوتر بتاعي اقدر اضيفها جوه برنامج ساوندلي بطريقه سهله جدا، وبكده يبقى عندي مكان واحد احط فيه كل المؤثرات الصوتيه بتاعتي والمكتبه الصوتيه بتاعتي اللي انا بستخدمها في المونتاج. اتمنى ان حلقه النهارده تكون بسيطه وسهله وعجبتكم. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، تعملوا شير مع كل اصدقائكم، تعملوا سبسكرايب في القناه، وما تنسوش تدعوا لاخواتكم في غزه. واشوفكم على خير ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.